وهنتكلم النهاردة عن الايموشنال فيربالوسيس، الإهمال العاطفي عند الطفل من الأولرز للطفل. يعني ايه هو الإهمال العاطفي ده؟ هي كل حاجة الأهل مش بيعملوها. يعني هو ولا بيدي أنضف للكنت ولا بيدي حب، وما عندوش اي ايموشنال ستير. لما يكون حزين ما بنقفش جنبيه، لما يكون فرحان ما مش مهم، فرحان وخلاص ما بنحضنوش، لما يكون محتاج ان احنا نقف جنبه ونعمله نخيل، ما بنلعبش معاه، ما نسمعلهوش. يعتبر اي حاجه ليها دعوه بالعاطفه الاورث اوف بيسك. زي مثلا ممكن ولادنا يكونوا جايين من المدرسه وحصلت مشكلة في المدرسة، هو جاي متضايق وبيبكي وانا حصل معايا 1 2 3. الأهل ممكن يقولوا طب ما ممكن يكون انت السبب، ويكون ده رد فعل شخص عندك في صاحبك أو الكلاس نوت بتاعك، بدل ما احنا نسمع له هو ايه اللي ضايقه بالظبط، أو نقول ده لعب عيال مش مهم، يعني ان احنا ندي الأنضف ليه أوي. ممكن ان احنا نهمل الايموتيز عند ولادنا بفيرست وأم بفيرست. في 3 أنواع للأولرز اللي هم بيهملوا عاطفة ولادهم. أول نوع ممكن يكون إن الأهل مخدش أصلاً عاطفة من أهله زمان، هو مش عارف إزاي يدي ده لولاده. تاني نوع الأهالي اللي هي هيوسترين، قوانين كده، وإحنا هنصحى الساعة كذا وهننام الساعة كذا، وإحنا كل حاجة بالقوانين. أو يبقى فيه هوخ في وقتنا، احيانا بنبقى عايزين يعني طيب احنا عايزين ولادنا يبقوا احسن ناس، ولكن الهيو فيو الفربختنج اللي احنا بنعمله على ولادنا ممكن يكون ده مش قدراته، هو كده، هو الطفل مولود كده وده قدراته والثقافه بتاعته كده، ولكن ما بناخدش بالنا. الدارك سورت اولرز اللي هم بقى فراي خالص، مفيش ريخص، دخل اكل نام مش مهم اي حاجه. النيدلاند فايلخ تاوس بتقول ان ده سورت فروم كيندر ميس هانري. فايلخ تاوس ده منظمه النيدلاند ليها دعوه بالهاوسليك خبالت جوه البيت، وهما بيقولوا كمان ان ده الارنست فورم فروم كيندر ميس هاندلينج. اول ما نقول كيندر ميس هاندلينج اول حاجه احنا بنفكر فيها ونشوفها اللي هو الضرب، ده كيندر ميس هاندلينج. ولكن نيدلاند شايفه ان الايموشنال فيربالوسينج ده ارنست فورم فروم كيندر ميس هاندلينج. ممكن ما يكونش باين ده من الولاد من بره، ولكن من جوه بيبقى باينك بالنسبه لهم. الإصلاح توفرس للإيموشنال فيربالوسينج بيبقى عندهم ريسيكو إن هم يروحوا أكتر للمخدرات، ليشربوا الألكحول. ممكن يكون عندي ريسيكو للأزمات القلب، الفات سيكتس، سكر، يبقى دايما عيان تعبان. ممكن تكون حصلت معانا كلنا ان تروح للدكتور تقول له انا تعبان وجسمي مش عارف ماله، والدكتور يعمل لك دور في بايسنر سبيشاليست، والسبيشاليست يعمل تحاليل دم واخو وامري وحاجات اللي هي المفروض تتعمل، ويقول لك بس انت ما عندكش حاجه، انت كل التحاليل كويسه. ممكن يكون ده حاجه نفسيه بتيجي لينا ولولادنا. كمان ممكن ياكل كتير جدا، يبقى هو اصلا مش جعان بس بيطلع طاقته في انه ياكل فرسخينه دوديه. الحاجه التانية اللي احنا بقى ما ناخدش بالنا منها ان مش بس المشاكل دي اللي ممكن تيجي لاولادنا، ولكن ممكن ان هم يلجأوا لبره اسرع. لما بيكبروا الريلاتسيس بتكون بيدور على الامان في الريلاتسي، بيدور على حد يديله الأمن. والمشكلة احنا ممكن ناخدها أسرع على البنات، ولكن برضو الموضوع ده للولاد، إن أي حد يطبطب عليهم من بره يبقى هو فرحان ومبسوط، يقول له ايه البرسوناليتي الجميل اللي انت عندك ده، او انا حاسس ان انت النهارده تعبان مش كويس، تيجي تحب نتكلم مع بعض. طب احنا ممكن نخرج، ولما نخرج مع بعض انت تحس ان انت مبسوط وفرحان. وفجأة لما يجوا يقولوا لكم احنا عندنا صاحب وصاحبه،
نتضايق ونبقى شايفين ان هو ما بيسمعش الكلام او ما ربناهوش كويس، بس هو في الحقيقه هو مبقاش كده، هو مبقاش واخد الايموشنال الزرخ اللي هو محتاجه جوه البيت، فبيدور عليه اوتوماتيس بره. السيمتوم اللي ممكن تكون عند ولادنا لما يكون عندهم ايموشنال فيرفالوسين جوه البيت، ان هو يكون ديبرسيف، أنستخ، أندر بريستاتي. ودي مهمة جدا، لأن لما بنشوف إن ولادنا السايفرز اوف سكول مش كويسة، دايما نحطها المشكلة على ولادنا، ولكن ممكن إن هو حالته النفسية في البيت مش كويسة وهو تعبان، وعلشان كده مش عارف يعمل خود بريستيرو اوف سكول. أخرسيفيتايت، أمبليكاليكس بروبليما، اللي هي المشاكل النمو، دايما يبص لنفسه من تحت، انا مش مهم، انا انجازاتي مش مهمه، دايما نيجاتيف. زي ما قلنا الميدل مزبراج، وممكن ما يكونش عنده احساس خالص بقى، حد فرح عادي، حد حزن مش مهم عادي، فيبقى ضاع منه الخفوع في الايموتي. ممكن انه يرجع خطوه لورا، مش عاوز ده يبقى قدامه يتناقش ويتكلم مع اصحابه، ولكن عايز ياخد افستاند نار اخطر. كمان ممكن لما يكبر يجيله حاجه اسمها فرلاتنس أنس، اللي هي قلق الانفصال. هوريكم فيديو صغير بيتكلم عن واحده هي بتتكلم، هي مشهوره، حصل لها حادثه بالعربيه والعجله، وكانت لازم تروح للبسيكولوج. شوفوا مع بعض هي اكتشفت ايه. زي ما شفنا هي كانت مخطوبة، وكانت دايما عايزة ان خطيبها يكون جنبيها دايما، ما كانتش عارفة جاية منين، كانت دايما تبكي وتطلع شعورها ده بالبكاء. اكتشفت في الاخر ان هو بسبب ان باباها ما كانش معاها وهي صغيرة في الليلة بعد سخو اخر بريورة من بعد سخو بريورة، كانت خايفة ان تخسره زي ما خسرت الحب بتاع باباها. وده مهم ان احنا نخلي بالنا منه، لان هي كمان كانت بتقول البيرمان كان بيساعدها في الفيليبرتير. فالناس بره بيساعدوا ولادنا، وممكن احنا ما نكونش واخدين بالنا ان المفروض احنا اللي نقوم بالدور ده. زي ما قلنا من شويه ان ممكن الاهل يكونوا عندهم ايموشنال فيرفالوسين وهم صغيرين، فيكون في هفتخر، يكون الخيره هفتخ على حاجات صغيره، ممكن يكون مفيش اي حاجه حصلت وفجأة نطلع عصبيتنا على الولاد. وممكن يكون ما عندناش أي ايموتي خالص، ما بنبينش احنا فرحانين بيهم ولا مش فرحانين بيهم. ممكن فعل نعمل خيريتير تراكة بسبب المينينج بتاع اي بيرسون، بنهب فيهم على طول عشان اي كلاينة مينينج. وكمان بتبقى عاوز ان الطفلة يكون الفتراوس بيرسون ليك، بس هو لما يدور عليك ما يلاقيش، مش موجود، هو يبقى معاك وهو يساعدك، بس انت امتى تقف جنبيه ده بالنسبه لك دي بالامر. ممكن تقول حاجه وانت حاسس مش حاسس بالايموتيز فون اندر، ممكن تكون بتقول حاجه تجرح الانسان اللي قدامك ومش واخد بالك انك بتجرحه. ممكن ما تديش الأنضغط لولادك خالص غير لما يبقوا عيانين في العيا بس. لما طفلك يكون اوفرستير، متضايق، زعلان، متعصب، انت كمان تتعصب عليه او ترد عليه بسخريه. ممكن الخسبركه تبقى قليل على الحاجات الانترسانت ليك، الحاجه الانترسانت لغيرك ده نيوكلير. ما بتبصش دايما على اخطاء غيرك هي اللي باينه وانت ما بتعملش حاجه غلط خالص. بتبص دايما الايف مينينج بتاعك هو البلامرايزر، بس ايه الحقيقه دي بالنسبه لنا ما بنشوفهاش. دايما في الخسبراك يبقى فيه كلاين مينينج فرشخيو، ونبقى عايزين ندافع، نحس ان الناس بتهاجمنا واحنا عايزين ندافع على طول، مع ان هو اصلا ما يقصدش الهجوم، ولكن اول ريلاكسي احنا بنعمله ان احنا بنروح على طول بنهجم وندافع على لنفسينا. ما بنتكلمش دايما على انجازاتنا، ولكن الدنيا شايفينها ابيض واسود.
ما بنبصش على الحاجات الجديدة اللي ممكن نعملها في حياتنا، ما نفكرش على أي حاجة ليها دعوة بالنيو إيديا. فايلر تايس بيقول إن إحنا بندي ده فودنج، يعني ممكن يكون ده جاي من الطفولة، ولكن الحياة العملية اللي إحنا بنعيشها بيدي فودنج جوانا، وبالذات الانفلاتي ومن بعد كورونا بقت الدنيا صعبة، فبقت فينانشيو صعبة، فبيبقى في خناق دايما في البيت على فرسخنا ده دينا، وده الفودنج اللي احنا بنديه لكل الحاجات اللي احنا قلناها دلوقتي. وما بنبقاش فاهمين، احنا ولادنا مش فاهميننا ليه، وولادنا مش فاهمين انتوا بتزعقوا ليه طول الوقت، وليه في خناق، وليه بابا زعلان، وليه ماما متضايقه. هما مش فاهمين ده لانهم مش حاسين يعني ايه لازم ادفع للفذاكر اللي اي فن معانا، ما بدفع في ايه، هو مش فاهم ده. فاحنا عايزين نعمل كلاين ورك شوب مع بعض. انا محتاجه كتير منس هنا ايه اللي خلاص خلونا ان هم يغمضوا عينيهم ويقولوا لنا بعد كده حسوا بايه. الناس اللي كانت قاعده على الكرسي قالوا حاجه يعتبر كلهم قالوها، عايزين نهرب. ودي هي بالامر، لان ولادنا لما بيسمعوا الخناق اللي بيحصل بيبقوا عايزين يهربوا، ولما يهربوا مين اكتر حد يفكرهم؟ اصحابهم واهالي اصحابهم بقى. ودي هي بالامر ان احنا نعرفها، لان احنا هنا في كولتور مختلف، فلما يبقوا بيسمعوا الاهالي اصحابهم هيبقى في برضه فرق في التربيه عندهم والتربيه عندنا. ازاي بقى نتعامل بكل ده؟ كنت ممكن اجيب لكم ادفايس خبر لكم حاجات كثيره تخص الدنيا دي وازاي نتعامل معاها، ولكن البابا توادروس قالها بطريقه جميله جدا كنت عايزه اعملها معاكم دي. هو بيقول التربيه تكون التربيه النعمه. يقول ان احنا المفروض نربي ولادنا جوه الكنيسه هنا، ولكن نربي كمان ولادنا جوه الكنيسه اللي في بيتنا. واحنا قاعدين حد قال انا ما ينفعش ازعق في الكنيسه، وكان عندي هوب ان حد يقولها وقالت الكنيسه مش بس هنا، الكنيسه كمان في بيتنا. فلما نكون بنزعق في ولادنا وبنزعق في بعض والدنيا قايمه ومش قاعده ومش فاهمين اي حاجه، فانت كمان بتزعق في الكنيسه اللي في بيتك. مدارس الاحد التصونات والبصونات وكل دول بيعملوا كل جهدهم انهم يعلموا الولاد كل حاجه، ولكن لازم يكون جوه البيت كمان في ضغط للموضوع ده. الولاد لما بيقعدوا في مدارس الاحد يسمعوا، ولو اهاليهم مش بيعملوا لهم دور فراخه ايه اللي حصل وايه اللي اتقال واتعلمنا ايه ويردوا على اسئلتهم، هيخرجوا من باب الكنيسه او من باب الفصل احيانا يعني يطلعوه من الودن التانية. فلازم ان احنا نحاول ان احنا نربي ولادنا بالنعمه جوه بيتنا. في قصه من انجيل في مورر، هو ربنا ما خلاهاش تجيب فروخ كندره، وكانت دايما بتبكي ودايما تصلي لربنا ان هي عايزه ولاد. فجوزها القانا بيقول لها، كان بيعمل لها تروستر، هنا برضو في ايموتي بلغرك حتى في الانجيل، وبيقول كان بيطيب خاطرها يعني، بيقول لها ما انا بيتر دانتين امر كندر، طب ما تعتبريني انا ايه في يقين. فهو هنا كان بيروح بالخفولنس يعني الخفولنس بيعملها ديل مع سيفراو، وكمان ربنا اتعاطف عليها وعطاها ولاد فعلا. وواحد من الكندر كان صموئيل، وهو اتربى في الهيكل وربته بالنعمة جوه الكنيسة، تعليم الطقس، تعليم الألحان، ازاي يكون شاب كويس بره وجوه الكنيسة. فازاي ممكن ان احنا نعمل ده مع ولادنا في البيت؟ نقرا معاهم الانجيل، نلاقي اي فرصة قبل النوم 5 minutes نقرا معاهم، نشرح لهم لو هم محتاجين شرح، نثقف نفسينا احنا كمان، لان احيانا لما بيسالوا الولاد نقول لهم خلاص ما تروحوا تسالوا الخادم او روحوا اسالوا ابونا او روحوا اسكت، بس لازم الطفل يحس انك برضه مهتم بالكنس وبالسؤال بتاعه. نصلي مع بعض، تكون سلف قدوه لولادك. لما كل ده يكون في البيت فهو بيبقى fulfilled، فلما يبقى fulfilled ما يروحش يدور
بره. وفي آية في الإنجيل اللي بتقول النفس الشبعانة تدوس العسل، ودي المفروض كلكم عارفينها. جوه البيت لو هو شبعان مش مدور على العسل اللي بره، وبره يا حلاوة العسل ده مش اي بوتشة ولا تبان ده هي ماشية كده بتنزل عسل يعني فرهن. وبالذات زي ما قلنا ان الكولتور يختلف باللي احنا فيه دلوقتي بالكولتور بتاعنا، لازم نكون واعيين لولادنا ايه اللي بيحصل لهم بعد. فمهم جدا انك تتكلم معاه، تضحك معاه، تسمع لإحساسه، ولما يجيلك يقولك حاجة حاسس انك متنرفز منها مش عارف انك تتكلم معاه، قوله هرجع لك صوتين نتكلم مع بعض في الموضوع. لما تخرج خد ايه في قعدة معاه وفكر ممكن الرد يكون ايه علشان ما يهربش منك المرة الجاية او يجي ما يقولكش حاجة تاني، لان الولاد اول ما بيتصدوا ما بيجوش تاني لأهاليهم. وبيجي بقى عند البيبرتايد بننسى ان كان في سنين جميله هو عامل زي الديخ معانا، وممكن نشكله مع بالايسر بيرسونال الحياه بتاعته ونقول ايه اللي حصل في البيبرتايد، بس ساعتها بيبقى طلعت. في قصه تانية، قصة تيموثاوس. هو كان أرخ فرلاخة، ولكن بولس الرسول كان بيعمله موتفيرة وقال له خليك قدوة للمؤمنين، مع انه كان صغير. فكان بيقول له خليك قدوة في كلامك، خلي بالك انت بتقول ايه، خليك قدوة في التصرف سلوكك، خليك قدوة في المحبة بالكونتاكت مع الناس، خليك قدوة في الروح في صلواتك، خليك قدوة في الإيمان في قلبك، خليك قدوة في الطهارة نقاوة القلب. فأنا هنا هنعكسها على الأورس، خليكوا قدوة لولادكم في برضو نفس الحاجات دي، لأن الولاد لما يشوفوا الأهل بيتعاملوا ازاي فهم بيعملوا زي كوبي بيست ليكوا بره، والكوبي ده بيودوه لأصحابهم وبيتعاملوا معاه مع أصحابهم، فكل ده بيتسلم، كل واحد بيسلم للتاني. في قصة تانية عن المحبة. كان في تبي بروش هم ورثوا أرض، والأرض دي قسموها بينهم، وفي برور رايك وفي برور أرض. الأرض ده عنده أطفال كتيرة والرايك هو لوحده ما عندوش غير الأرض. فكان الأرض رايك مام بيقول إيه؟ بيقول أنا أخويا له أرض وعنده ولاد كتيرة جدا ولازم يصرف عليهم، فالأرض دي هم كانوا بيحصدوا فيها قمح. فكان في وقت الحصاد ده جه، فهنا في كوم قمح والناحية التانية في كوم قمح. فقال أنا آخد الشتكي دي شكلها بيجي وأروح أحطها عن أخويا اللي هو قرن واللي بيحتاج. أخوه القرن قال أنا عندي هيوفومانسا لما كنت تعبان بيطبطبوا عليا، أنا مش لوحدي وأنا أخويا ما عندوش حد غير مين؟ غير الأرض دي، فأنا أروح آخد أوكنس هوبيا وأروح أحطها عنده. فضل الموضوع ده يتنقل 3 أيام لحد ما اتقابلوا، لأنه كانوا يوفر بعث للقوم ما كانش بيقل، لحد ما اتقابلوا عشان يشوفوا هو إيه الحكاية. ممكن تكون قصة بسيطة ولكن تورينا المحبة اللي احنا المفروض نديها لولادنا عشان هم يدوها لبعض. فده برضو نقطة نخلي بالنا منها. العيلة هي كنز بصفات مختلفة الإنسان بيحتاجها. الأسرة هي بتدينا ستيل، لما نكون زعلانين بيعملوا لنا تروستر، لما يكون في مشاكل بندور على حلول مع بعض. هل انت شايف ان اسرتك كنز؟ لانك لو شايف ده هتفكر تين كير قبل ما تهمل مشاعرهم، مشاعر ولادك، وتبقى عايز تديهم اكتر واكتر واكتر، لان احنا ما بناخدش بالنا ان ممكن نخلي ولادنا عندهم حالة نفسية بسببنا.
مش بسبب أي حاجة تانية. الأسرة بتدينا فعل. كل عيلة فيها فردين، فيها مشاكل، فيها انبساط، فيها كل عيلة فيها، هي طبعا ممكن يكون أكتر شوية من العيلة التانية، ولكن فيها مشاكل وفيها انبساط. ولكن الفعل هو اللي بيبقى موجود لأن احنا كلنا مع بعض. الأسرة بتدينا برمجة، ما بنبصش بقى على الأكل والشرب والماديات والحاجات دي، ولكن بالمحبة اللي احنا كلنا مع بعض فيها بتدينا برمجة. لو سألت سؤال وقلت ايه الفرق بين الشارع والبيت، ممكن تكون الإجابة ايه؟ باب. هاخد الموضوع الحدود اللي هو الباب. الشارع مفهوش باب مفتوح، ولكن احنا بيوتنا فيها بيبان بنقفلها على نفسنا. الباب هو الشترن، الفعل البرمجة والمسخنة، فلازم يكون ده جوه بيتي. اما اخرج بره بعرف ان انا في امان جوه البيت، اقدر اجي اقول لاهلي كل حاجه، اقدر ان انا عارف ان بابايا ومامتي فاتحين ايديهم وبيقولوا تعالى وانا هسمع لك، ما ينفعش تتكلم معايا. طب هما لو ما عرفوش يتكلموا معاك هيتكلموا مع مين؟ فده لازم نخلي بالنا منه جامد. فعلشان كده ادوا حب لولادكم هي وبلغرك رغم المشاكل والدنيا اللي حوالينا. بلاش نعمل ميكس لولادنا مع مشاكلنا، بلاش يحسوا بان الدنيا هي وصباع وهي ومويلة. خلينا نسمع لهم لان هما كمان عندهم صباع في الحاجه اللي جايه لسنهم. أصدقوتس في ورق اتوزع عليكم. عايزاكم تحطوا 8% من البيت في دماغكم كده وتكتبوا له كل المشاعر اللي عندكم. رسالة هي ايميل، حتى لو انتوا شفتوا الورقة هتلاقوه فاند ناو. عايزاكم تكتبوا ل 8% مشاعركم دي انتوا حاسين انكم ما عرفتوش ايه المشاعر دي لولادكم. زي ما انتوا كده الحاجات اللي انتوا كتبتوها اقروها كويس وحاولوا انكم تقولوا للبرسون ده وتفوشوا كده. فحاولوا انكم دايما تفكروا في الحاجه اللي انتوا المفروض تقدروا تقولوها لولادكم. كلمه الاسره انا حطيتها تحت بعض، وده صوره فنسان فاضيه المفروض نخلي بالنا من ايه؟ الامان. الطفل لازم يحس ان هو في امان في البيت. الاول درس الدكتور لازم دايما نسمع لاولادنا دايما عشان ما يخرجوش بره ويسمعوا من بره. اوبن اخر خلي دايما كاهل فاتحين عينيكم على اولادكم. جاي من المدرسه زعلان ليه؟ اسالوه ايه اللي مضايقك؟ مهم جدا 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 انكم تسالوه وتاخدوا بالكم وتراقبوه هو في ايه. السند للبيت والمحبه انتوا كلكم سند لبعض مش بره، انتوا سند لبعض جوه وبتدوا لبعض محبه. ربنا خلي دايما ربنا في بيتكم. واحنا طبعا عارفين المثلث ده ان هو مان اند فراو ماسكين في ربنا، والمان اند فراو الايد الثانيه ماسكين في بعض. احنا هنزود فتحه صغيره ان الاب والام ماسكين في ولادهم، والاب والايد الثانيه ماسكه في ربنا، وان الاخيره الاهل كلهم. ودي مهمه جدا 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 لان هم بيعملوا كوبي بيست كل حاجه منكم لبره ومنكم لنفسهم. وشكرا.